Bonjour, j'espère que tout va bien et bienvenue dans cette nouvelle playlist dans laquelle je vais essayer de partager avec vous non seulement ma propre méthode de révision mais même la phase de préparation, c'est-à-dire la pré-organisation, etc. Plutôt la pré-révision, etc. En fait, il n'y a pas de gens qui adorent la révision. لو كان احنا نشوفوا هذوك احنا اللي نعيطوا لهم الخباشين نقولوا بلي هذوك الناس اللي طول طون يقراو ويبقوا القرايه اكسيتيرا لو كان نخيروهم بين لو غوبو ونخيروهم بين القرايه غادي يخيروا الغوبو باسكو ما كانش ان هومان ان اسر هومان اللي يبغي التعب اكثر من اللي يبغي الراحه هذه سي سور لا ديفيرونس بين لي دو بين واحد يتعب طول طون و توجور يدير دي زيفور و توجور يستغل وقته وبين واحد اخر توجور ليزي وما يقراش هي سي كو الاول عنده جول عنده ان بوت ديغيير هاد لا ريفيزيون والزاوج ما عندهش ان بوت سينو الا كان عنده ان بوت هذاك لو بوت الي سوبرفيسيال وحاجه فايته باغ اكزومبل خاصني نكون ادمي في ليكزامان في هذاك لو موديول خاصني نبلع اكسيتيرا دونك شتانه بين لي دو دونك في لا بروميير بارتي سي بور سلا غادي نهضروا لا اون فا ديسكوتي ذا واي تاع لا ريفيزيون يعني لا خاصني نريفيزي واي تو study hard. Ça sera une discussion un peu profonde يعني ما عادش نهضروا غير superficiellement بلي خاصني نقرا باش نولي good doctor ولا خاصني نقرا باسكو هذه حياة بنادم اكسيتيرا سي سور هادو كاع يموتيفيونا مي كاين اوتر ريزون اللي خاصنا نقراو على جالهم وهما اللي عندهم لا بريوريتي كتاع داكا دونك اون فوا غادي نفيكسو هذيك لا فيزيون تاعنا ديغيغ القرايه و ذا جولز تاعنا سا فا نو موتيفي زعما ميم دي فوا غادي نحسوا غادي اوكي غادي نكرهو نملو وي فيل بورد اكسيتيرا بصح اون فوا يكون عندنا هذاك لوبجيكتيف تاعنا توجور فيكسي غادي توجور نعاودو نقراو و اون فا كونتينيي ا بوسي ابري on passe vers la deuxième partie il y a l'organisation اللي قلنا لها ولا اللي قلنا لها la pré-révision يعني غادي نهضروا على قبل ما نبداو la révision pour n'importe quel module qu'est-ce qu'il faut faire ou qu'est-ce qu'il faut avoir etc. puis غادي نهضروا على la compréhension كيفاش نفهموا هذاك لو كور تاعنا كيفاش لو كور تاعي ما نوليش نافاليه وصافي ناكله هكا بلا ما نفهمه ولا مش فاهمه كاع الميكانيزم تاع هذيك الحاجه اللي غادي تصرا ولا ليكوليتي تاع لا فورماسيون اللي راني نقرا فيها اكسيتيرا دونك كيفاش نفهموا موراها غادي نهضروا على لا ميموريزاسيون اي لا ميموريزاسيون الغلطه تاعنا كاع اللي درناها je pense ما كانش étudiant en médecine ما قالهاش قال بلي انا نقرا انا جاي نفهم بصح عندي بروبليم ما نطيقش نحفظ هذه كاع قلناها هي ما عندناش بروبليم تاع ما نطيقوش نحفظوا سي كو ما نعرفوش نحفظوا ما عندناش هذيك لا كومبيتونس تاع كومون ميموريزي دونك غادي نسيو في اون فيديو سيباري غادي نهضروا على ميموريزاسيون كيفاش نقدو نولو نعرفوا نحفظوا كيفاش ندربوا الذاكره تاعنا اكسيتيرا كيفاش اون بو ليي لي انفورماسيون و ميم غادي نسيو ان شاء الله نديرو دي زيكزارسيس باش نفهمو اكثر بي غادي نهضروا على لا فاز تاع التيستين يعني كيفاش نتيستي روحي بلي سي بون هاد لانفورماسيون لي تاكيز بور موا راني ميتريزي الكور تاعي اكسيتيرا صح سي سور غادي نهضروا على لي كيو سي ام لي كا كلينيك اكسيتيرا غادي نهضروا على دي ابليكاسيون اللي يخلونا تاني توجور نتيستو رواحنا et à la fin غادي نهضروا على la pratique يعني كي تكون عندي information bien sûr level تالي le niveau تالي بلي c'est bon je maîtrise très bien هذيك l'information ولا هذاك le cours c'est la pratique donc كيفاش نبراتيكيو par exemple دروك هي نقولوا لي ستاج بصح par exemple دروك رانا في هذا الكونفينمون بون بالك لا فيديو تشوفوا حتى مول الكونفينمون المهم كي نكونوا في هذيك تاع ما نقدوش نديروا لي ستاج كيفاش نقدو نبراتيكيو لي انفورماسيون تاعنا ولا لي لوسون ديجا اكيز فوالا هذه هي لو شيما ولا هذا هو لو بلان اللي غادي نفوتو ليه دونك ميرسي بوكو لا بروشين ان شاء الله.